سيد مالك. اي وبركة فوق الاشارات وظلينا فوق كلش. مطر نعمه، نعمه وبركة سنة. علينا وهسه احنا بحاله كلش يعني خطره. ولدنا كلهم اوعي. تمطر مطر كلش قوي شد. اخوي هسه احنا محاصرين، اخوي انتم نقذونا تعالوا. جيبوا لنا فورويلات نقذونا بها عمي. والله العظيم.